يا طيب عهد كنت فيه منارنا، فبعثت نور الحق من فاران، وأسرت فيه العاشقين بلمحة، وسقيتهم راحا بغير دنان. يا فرحة الأيام حين نرى بها روض التجلي وارف الأغصان، أشواقنا نحو الحجاز تطلعت كحنين مغترب إلى الأوطان. أوليس من هول القيامة أن يكون الزهر نماما على البستان. ما بال أغصان الصنوبر قد نأت عنها قماريها بكل مكان، وتعرت الأشجار من حلل الربا، وطيورها فرت إلى الوديان. يا رب إلا بلبلا لم ينتظر وحي الربيع ولا صبا نيسان. ألحانه بحر جرى متلاطما فكأنه الحاكي عن الطوفان. يا ليت قومي يسمعون شكاية هي في ضميري صرخة الوجدان. أسمعهم يا رب ما ألهمتني، وأعد إليهم يقظة الإيمان. وأذقهم الخمر القديمة إنها عين اليقين وكوثر الرضوان. أنا أعجمي الدم لكن خمرتي صنع الحجاز وكرمها الفينان. ولعل لي نغم الهنود ولحنهم لكن هذا الصوت من عدنان. من بلاد هذا الشاعر الذي قال هذه الكلمات ولكن بلغة أخرى، وترجمها الصاوي الشعلان رحمة الله عليه من حيث تراه، حيث أقمت هناك 20 عاما لدي كاملين. منذ كنت طفلا ذهبت هناك وحدي شوقا إلى هذه الديار التي تحب رسول الله. بلاد المشرق الإسلامي شبه القارة الهندية، بلاد هي خزان المسلمين، هي حامية بيضة الدين. هي الآن تحوي أكثر من مليار مسلم في الهند، في باكستان، في بنغلاديش، في أفغانستان، أكثر من مليار مسلم، وبقية المسلمين يتوزعون على بقية الأقطار. هذه البلاد لم تكن إضافة إلى أمة المسلمين، هذه البلاد أضافت إلى أمة المسلمين فنا جميلا نحتفي اليوم به. لعلها لم تخلقه من عدم، وإنما أثرت فيه تأثيرا كبيرا، تأثيرا وصل إلى هذا الشكل النهائي الجميل الذي نراه الآن. المديح النبوي بهذه الصورة لم يكن في عهد الصحابة، لم يكن حتى في عهد التابعين، لم يكن في عصر بني أمية. كانت هناك قصائد في مديح النبي، القصيدة الشهيرة التي تلتها الأستاذ ريمان التي قالها حسان بن ثابت، البردة التي صارت شعارا للمديح النبوي، وهي البردة الأولى، بردة كعب بن زهير. بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يفد مكبول، وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول. يتغزل بسعاد بنت عمه، لماذا يفعل؟ يقولون أن القصائد القديمة كانت تفتقد وحدة الموضوع، أي أن الشاعر يبتدئ بالنسيب ثم بوصف الناقة ثم بوصف الجمال ثم بالمديح النبوي حتى ينتهي إلى غرضه، وهذا غير دقيق في هذه القصيدة بالذات التي بدأها في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم بالتغزل بحبيبته وبنت عمه. لماذا فعل هذا؟ بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يفد مكبول، وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول. هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى قصر منها ولا طول، يتغزل بجمالها تجلو عوارض بظلم إذا ابتسمت، كأنه منهل بالراح معلول، شجت بذي شبم من ماء محنية صاف بأبطح أضحى وهو مشمول. يصف أسنانها وبياض. لماذا يصف بياض أسنانها؟ ليصف تولهه بها
فيا لها خلة لو أنها صدقت موعودها، أو لو أن النصح مقبول، لكنها خلة قد صيط من دمها فجع وولع وإخلاف وتبديل، فما تمسك بالعهد الذي زعمت إلا كما يمسك الماء الغرابيل. هو لا يهجوها، هو يقول أنها لا تحفظ الود، هو يصف تعلقه بها، هو يصف محاولته الدؤوبة لأن يحصل منها على ما أراد وأن تنفذ له وعدا ليصف تعلقه. لماذا يفعل هذا؟ ليقول أنه ابتعد عن هذه التي يحبها، ركب ناقة يأتي بأوصافها بأكثر من 16 بيتا، هذه الناقة العظيمة التي ذهبت به إلى مسافة بعيدة. لماذا؟ هربا من سيوف المسلمين. في كل هذا النص هو يسترحم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يذكره بحبيبته التي فارقها، يذكره بالناقة التي حملته في هذا الدرب الطويل. أمست سعاد بأرض لا يبلغها إلا العتاق النجيبات المراسيل، ولن يبلغها إلا عذافرة، ناقة عظيمة لها على الأين إرقال وتبديل، تجري جريا تفري اللبان بمن لها على الأين إرقال وتبغيل، غلباء وجناء علكوم مذكرة في دفها سعة قدامها ميل، ناقة ضخمة ظهرها عريضة وجهها عريض وجلدها من أطوم كأنها سلحفاة، ما يؤيسه طرح لضاحية المتنين مهزول، تسعى الغواة حواليها، الغواة الذين يشمتون لكعب بن زهير في ديار اليمن، تسعى الغواة حواليها وقولهم إنك يا ابن أبي سلمى لمقتول، وقال كل خليل كنت آمله لا ألهينك إني عنك مشغول، فقلت خلوا سبيلي لا أبا لكم، فكل ما قدر الرحمن مفعول، كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول، حتى وضعت يميني لا أفارقها بكف ذي عزمات، قيله القيل إن الرسول لنور يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول. في هذا النص كله ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، ذكر عصبته والأنصار، في عصبة من قريش قال قائلهم في بطن مكة لما عفوا زالوا فما زال عقاب ولا نقص يوم اللقاء ولا بيض مع عزيل. هذه القصيدة هي في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، لكنها قصيدة استرحام واستعطاف، لم تكن في إطار المدح الذي نعرفه الآن. كيف نشأ هذا الفن، فن المديح، وكيف تبلور إلى أن وصل إلى هذه الصورة. في العصر الأموي ظهرت كثير من المدائح. نحن نعرف أن العصر الأموي كان الصراع بين قرون قريش، بنو تميم الذين هم نصف العرب اعتزلوا الحرب، وكان حكيمهم الأحنف بن قيس اعتزل الحرب وخرج بالمقاتلين إلى بلاد خراسان، إلى بلاد المشرق. الأحنف بن قيس كان يقال عنه إذا غضب شيخ بني تميم سحبت له 100,000 سيف لا يسألون لماذا غضب، ومع ذلك قال أبناء عمومة يصطرعون، آل الزبير وبنو أمية وبنو هاشم، ولم يتدخل بينهم. نجد الشعراء في ذلك العصر انقسموا بين هذه الفئات، وكانت هناك مدائح كثيرة. إنما مصعب شهاب من الله تجلت عن نوره الظلماء، هذه قصيدة عبيد الله بن قيس الرقيات. نجد الكميت بن زيد الأسدي، الشاعر بني هاشم الذي أكثر من القصائد في مدح بني هاشم، ألم ترني في حب آل محمد أروح وأغدو خائفا أترقب. لكن هذه الصورة إذا أردنا أن نستجلي كيف بدأ المديح النبوي بهذا الشكل، فعلينا أن نعود إلى القرن الرابع الهجري. القرن الرابع هذا القرن قرن مهم جدا في الثقافة الإسلامية. نحن على أعتاب نهاية القرن الثالث وبداية الرابع، يعني في عام 200 إلى 300. هذا قرن المحنة، محنة المعتزلة التي تعرض لها الإمام أحمد بن حنبل، والتي صمد فيها وقاتل وإلى النهاية حتى قضى على فتنة المعتزلة في مسألة خلق القرآن، لكنه لم يستطع أن يقضي على فكر المعتزلة، إذ أن الاعتزال بدأ بعد وفاة المتوكل، بدأ منذ عصر الإمام أحمد بن حنبل. إذا وصلنا إلى القرن الرابع وجدنا أن كل علماء المسلمين الأجلاء الذين نحتفي بهم الآن كانوا من المعتزلة. الدول التي قامت في ذلك العصر كلها كانت قائمة على فكر الاعتزال. ابن جني كان من كبار المعتزلة، الزمخشري
هذا في القرن الخامس، كان من كبار المعتزلة. أبو بكر الخوارزمي، الصاحب ابن عباد، الرماني، كلهم كانوا من كبار المعتزلة. المعتزلة كانوا صبغوا هذا العصر، لكن الذي استطاع أن يقضي على فتنة المعتزلة ويرجع يعني السطوة إلى مذهب أهل السنة والجماعة هو الإمام أبو الحسن الأشعري الذي ظهر أيضا في هذا العصر. لكن يعني الأمور لا تستتب دفعة واحدة. القرن الرابع الهجري هو القرن الرابع، القرن الذي بدأ فيه المذهب الاثنى عشري. كبار أئمة المذهب الاثنى عشري ظهروا في هذا العصر: الشيخ المفيد، الكليني صاحب الحاوي، نعمة الله الجزائري. الدول التي قامت في هذا يعني المغرب الإسلامي إلى بلاد الشام من كان يحكمها؟ كان يحكمها الفاطميون. الحجاز من كان يحكمه؟ كان يحكمه القرامطة. فارق عراق العجم التي هي الآن شرق إيران، يعني من شيراز، من الري إلى شيراز وهذه المنطقة إلى بغداد، كان يحكمها البويهيون. حلب إلى الموصل كان يحكمها سيف الدولة وناصر الدولة الحمدانيون. كل هؤلاء كانوا ليسوا على مذهب أهل السنة. مذهب أهل السنة انحصر في خراسان، في أفغانستان، يعني نستطيع أن نقول في غزنة وكابل وهذه المنطقة، في دولة الغزنويين. الغزنويون في ذلك الوقت لم يكونوا قد سيطروا على الهند. السلطان محمود الغزنوي دخل إلى السند، إلى بلاد السند والهند، لم يصل إلى الهند، دخل إلى السند، إلى ملتان وإلى المنصورة وإلى الديبل وإلى هذه المناطق. دخل 7 مرات، وكل مرة كان ينحسر ويرجع ويعيد الكرة ويهاجم الباطنية. فتنة الباطنية كانت فتنة عظيمة. الإمام أبو الحسن الأشعري قضى على فتنة المعتزلة، لكن ظهرت فتنة الباطنية من جهة، وظهرت من جهة أخرى الفلاسفة، ابن سينا والفارابي وهؤلاء. الصراع دائما كان يعني صراعا متزايدا. في هذا القرن، في هذا العصر، بدأت أسس المذهب الاثنى عشري تتزايد ويعني تقوم على أسس كثيرة. البويهيون هم الذين أسسوا لهذا المذهب، كانوا هم من الزيدية من الشيعة الزيدية، وكذلك الحمدانيون أيضا كانوا من الشيعة الزيدية، ليسوا من المتعصبين. يعني الصاحب ابن عباد كان وزيرهم الأكبر، وكان يستقطب كل علماء المعتزلة وأهل السنة، وكان تجد في بلاطه حتى المتنبي كان في بلاطه، ابن جني، أبو بكر الخوارزمي، بديع الزمان الهمداني، كل هؤلاء العلماء الأجلاء، ابن فارس، وهذا أيضا ابن فارس اللغوي، كلهم كانوا كلهم كانوا من الفقهاء ومن المعتزلة. يعني لم يكونوا يعلنون هذا المذهب، حتى أن البويهيين حينما أرادوا أن يفاوضوا البيزنطيين في بلاد بيزنطة، من أرسل لهم؟ أرسل لهم أبو بكر الباقلاني. لم يرسل لهم أحد أئمة المذهب الذي تنتمي له الدولة، أرسل لهم أبو بكر الباقلاني، وهو من كبار المتكلمين الأشاعرة. لذلك أهل السنة أرادوا أن يخلقوا شخصية موازية لشخصية الحسين عليه السلام أو رضي الله عنه، التي تدور حولها هذه المذاهب كلها. طبعا إن كان صدقا أو حقا أو غير ذلك، وقالوا فيه حقا وباطلا، فاختاروا هذه الشخصية التي يجمع الجميع على حبها، وهي شخصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن هنا ظهرت المدائح النبوية، انبثقت من الفن الصوفي من أبو منصور الحلاج. كما قلنا أن الدولة الفاطمية لم تكن مجرد دولة سياسية، كانت دولة عقدية، كانت تريد أن تفرض فكرا جديدا، حتى استطاع صلاح الدين أن يدخل إلى مصر ويقضي عليها ويحول جامعة الزهراء التي أسسوها لنشر هذا المذهب إلى الجامع الأزهر، والذي تبنى فكرة المداحيات، والذي أخرج أكبر المداحين النبويين، وهو الإمام البوصيري الذي أصبح درة المدائح النبوية، بردة البوصيري. السلاجقة جاءوا بعد البويهيين. السلاجقة من أهل السنة استطاعوا أن يصلوا إلى بغداد. البويهيون كانوا يحرصون على أن لا يظهروا يظهروا فكرهم بشكل واضح. يعني الشريف الرضي مثلا كان نقيب الطالبيين، وكان يعيش في بلاط السلطان البويهي، ولكن حينما دخل السلطان البويهي إلى بغداد لم يعين الشريف الرضي خليفة،
الخلافة كانت مجرد مؤسسة دينية في ذلك الوقت، لم يكن لها سلطة. السلطة السياسية كانت لهذه الممالك، الخشيديون والحمدانيون والفاطميون والبويهيون وغير ذلك. ومن عين في بغداد عين أرسلان البساسيري، وأرسلان البساسيري هذا ليس فارسيا كالبويهيين، أيضا هو تركي. لماذا أراد أن يعرض بالسلاجقة؟ ولكن البساسيري أيضا خانهم وتحالف مع الفاطميين حتى أبطل الله فتنتهم. لذلك السلاجقة بدأوا يتغلغلون في هذا الجانب، وأعظم عمل قاموا به هو تأسيس المدارس النظامية على يد السلطان الوزير السلجوقي نظام الملك الطوسي. نظام الملك الطوسي كان فارسيا، ولكن كان يعني وزيرا في دولة تركية من دولة السلاجقة، وأسس المدارس النظامية التي امتدت من دلهي إلى بغداد. في بغداد كانت جامعة مستنصرية التي كان يتحكم بها البويهيون، حولها إلى مدرسة نظامية، كانت جامعة بكل ما تحوي الكلمة المعنى، وهي الأثر العباسي الوحيد القائم إلى يومنا هذا، ما زالت موجودة، مبانيها ومدارسها وكتبها، وكان فيها سكن للطلاب، وصفها الإمام الذهبي وصفا جميلا وطويلا. انتصر السلاجقة وأخذوا خراسان التي هي الإقليم السابع من أقاليم الدولة الإسلامية. الدولة الإسلامية كان فيها إقليم الأندلس، وكان فيها إقليم المغرب ومصر والشام واليمن والحجاز، وكان فيها خراسان تضم مناطق من إيران ومناطق يعني هي كل أفغانستان ومناطق من بلاد ما وراء النهر، الآن تقع في طاجيكستان وأوزبكستان إلى حدود نهر الجيحون، وكذلك تركمانستان كانت عاصمتها تتنقل بين المرو في تركمانستان حاليا وهي مدينة ماري أو عشق آباد قريبا منها، وبين غزنة التي تقع الآن قرب مدينة كابل. هنا ظهر كل الشعراء المتصوفة الذين صبغوا سبة المديح النبوي في هذا العصر، ومنهم أهمهم طبعا وأشهرهم الذي كان له الأثر الأكبر في المديح النبوي مولانا جلال الدين الرومي البلخي، الذي ولد في مدينة البلخ شمال أفغانستان على الحدود الطاجيكية، وهو دفين قونيا في تركيا. المديح النبوي الذي أسسه هؤلاء يعني الذي وضعوا له تصورا، العرب لم يكونوا يعرفون المديح بدون دراهم. المديح للدراهم، لأن ملوك العرب كانوا يدفعون بلا عد ولا حساب. ملوك العجم كانوا بخلاء في موضوع المديح، يعني إذا مدحته بقصيدة لا يعطيك. لماذا؟ لأن المجتمع في هذه المناطق مناطق الشرق مجتمع طبقي. من واجب العبد ومن واجب الطبقة الدنيا أن تثني على الطبقة العليا، وهذا الثقافة موجودة إلى الآن. هو لا يخاطبك بشكل مفرد، يعني في الفارسية ليس هناك أنت مفرد، تو، هناك كلمة تو، لكن لا يقول لك تو، هذه تقوم عليها حرب، يقول لك شمار أنتم، يعني ما حتى لو كان يشتمك يقول لك أنتم بالجمع بالاحترام. في الأردية والهندية يقولون جناب عالي مقام، هو يخاطب خطابا عاديا، يخاطب أخاه يعني باي صاحب. كلمة صاحب عندهم معناها السيد الكبير، منها الصاحب مع عباد يعني كان الوزير الكبير. يعني الاحترام عندهم بحكم أنهم طبقات، مجتمع طبقي، بعكس العرب. المتنبي حين أراد أن يمدح الملوك يعني مالي يكتم حبا قد برى جسدي وتدعي حب سيف الدولة الأمم، أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمام. يعني مدح نفسه ولم يمدح مخاطبه. لم يكونوا يقولون الشعر شعر المديح خاصة لغير التكسر. البحتري حينما دخل إلى إيوان كسرى ذهل به، يعني قال سنيته الشهيرة صنت نفسي عما يدنس نفسي، لأنه كان شاعر متكسبا، كان لا يقول الشعر إلا ليحصل على الجدى العطاء. صنت نفسي عما يدنس نفسي وترفعت عن جدى كل جبسي. ثم لما انتهى من القصيدة نظر إليها هكذا وهالته وأعجبته معانيها وشاعت بين الناس، يعني ألمه أنه لم يحصل عليها على العطاء، فذهب إلى الوزير ابن ثوابة وكان وزيرا فارسيا للعباسيين وقال له قد مدحنا أيوان كسرى وجئنا نستتيب النعمة من ابن ثوابة، يعني ما استطاع. وهو يعني كانت مطلع قصيدته أنه سيترفع عن طلب العطاء على هذا. كل الشعراء الكبار الذين نفتخر بهم، أبو تمام التقى بالبحتري في حمص وعلمه أصول كيف يحصلوا على المال، لأن الملوك العرب كانوا يبذلون على المال، ملوك العجم لا يبذلون على المديح. محمد بن تغلب
محمد بن طغلق إذا كنتم تشاهدون مسلسل عثمان فالآن هناك شخصية اسمها أولوف. هذه الشخصية هي أولوف. كان محمد بن طغلق هذا كان سلطان الهند والسند في القرن السادس الهجري. هذا كان عاصر ابن بطوطة. ابن بطوطة حين زار الهند كان هذا سلطانها وكان يقيم في مدينة ملتان، وأرسله إلى ملك الصين سفيرا وعينه قاضيا في جزر مهل الديب كما يقول جزر المالديف حاليا في سنة ونصف، وعمل عنده وكتب له كتابا وأهداه إياه فأعطاه عليه دانقا درهم واحد. يعني هذا في بلادهم. أما حينما جاءوا إلى بغداد البرامكة جاءوا من بلخ نفسها من أفغانستان، لما حكموا بغداد لم يكونوا يعطون الدراهم نثرا كما يفعل الملوك، وإنما عينوا رجلا فارسيا أيضا من طينتهم هو أبان اللاحقين، كان يستمع القصيدة ويقومها وينقد أخطاءها ويصححها، ولم يكن أعلم الناس لكنه كان متملقا. ولو تقرأ شعره يعني شعره من مدائح العجم. مدائح العجم الإنسان يحقر نفسه إلى أدنى درجة ويرفع ممدوحه إلى أعلى درجة، فكان يقومها ويحسبها بالدراهم، فمهما أعطى عليها لم تكن تعطي شيئا، لم تكن ترفع شيئا، حتى غير جعفر البرمكي هذه الصفة وصار ينفذ المال نثرا، فنقم عليه هارون الرشيد وقتله تلك القتلة. نعم. ليس لهذه العلة فقط. ليس لهذه العلة فقط، لكن هذا الذي فتح العيون على جعفر البرمكي. كان الرشيد يسير من بغداد إلى الري، يعني هذه مسيرة شهر، فكل ما دخل قرية يقولون هذا قصر جعفر، وهذا مسجد بناه جعفر، وهذا بئر حفره جعفر. جعفر كان يحكم ما بين العراق إلى حدود الهند، وكان أخوه يحكم ما بين الشام إلى مصر إلى من هذه الدولة العباسية، وأبوهم كان يحكم العالم الإسلامي كله، ثم مات ولم يجد من يصلي عليه إلا ابنه الذي دفنه على شاطئ الفرات في الرق. هذه هي الملك عقيل. فهكذا يعني المديح النبوي إذن بدأ مع الشريف الرضي ومع مهيار الديلمي. مهيار الديلمي تعصب لآل البيت، ولكنه قال كثيرا من المديح للنبي صلى الله عليه وسلم. ومهيار الديلمي كان يعني مجوسيا وأسلم على دين الباطنية، فقال له صديقه أنت ما زلت أن انتقلت من حفرة من النار إلى حفرة أخرى، كنت تشتم رسول الله ما صرت تشتم أصحاب رسول الله. فالمديح النبوي في هذا العصر تطور إلى فن متكامل قائما على أسس المديح الأعجمي، وليس لأن هؤلاء المداحين الذين نذكرهم الحلاج وفريد الدين العطار وشمس التبريزي ومولانا الرومي جلال الدين الرومي وغيرهم كانوا يكتبون في اللغتين، في العربية والفارسية معظمهم، وفي العربية لم يبدعوا كثيرا إلا ما ترجم لهم ترجمة. من الذين أبدعوا في العربية سعد الشيرازي، الشيخ سعد الشيرازي، وهو لأنه درس أصلا المدارس النظامية في بغداد وكان كثير الأسفار، وسافر إلى بلاد الصين وإلى بلاد خراسان ودار العالم العربي. وإلى الآن أشهر بيتين في المديح في المشرق كله وتكتب في كل مساجد، خاصة التي يعني تتبع للمتصوفة: بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، كملت جميع خصاله صلى الله عليه وسلم. هذه الأبيات للشيخ سعد الشيرازي. وكان هناك حافظ الشيرازي أيضا. حافظ الشيرازي له كثير من المدائح الجميلة. كل هؤلاء هم الذين يعني وضعوا الصفة العامة والسمات العامة لشعر المديح. الآن الأخ المنشد كان يغني ماذا أنشأ: وحيباب قلبي وحيباب قلبي هل سواكم لعلتي خبير، بداء العاشقين خبير، طبيب بداء العاشقين. أنا تعليقي على أحيباب، لماذا صغرها؟ هذا أسلوب مشرقي، تصغير كل شيء، لأن المشارقة كما قلت هم كانوا طبقات، فهو كان يعمد واحدهم إلى تصغير نفسه وتحقيرها أمام ممدوحه، ودون أن يطلب أي عطاء أو شيء، لأنه من واجبه أن يصغر
المتنبي طبعا استغل هذه الظاهرة استغلالا حسنا، لكنه كان يستخدم التصغير للتحقير ولم يكن يستخدمه للمديح. فيقول مثلا المتنبي كان يصغر الأسماء والأماكن ويصغر الأزمنة حتى، فيقول أولى اللئام كويفيرا بمعذرة، صغر كافور، أولى اللئام كويفيرا بمعذرة في كل لؤم وبعض العذر تفنيد. وهذا انطلاقا من قوله ودهر ناسه ناس صغار وإن كانت لهم جثث عظام. يقول أذم إلى هذا الزمان أهيله. هذا الأسلوب لم يكن في شعر العرب إلا دخل مع قصائد المديح النبوي مع الشعر الأعجمي. الذين دخلوا جاءوا منذ عصر أبي نواس ومن تلاهم من الشعراء المولدين. وكنت قبيل الموت أستعظم النوى. هذا الفن تطور عند ابن الفارض تطورا كبيرا، نجد التصغير عنده يعني لا يكاد يخلو منه بيت. يا أهيل الود أدنى تنكروني كهلا بعد عرفاني فتي، هل سمعتم أو رأيتم أسدا صاده لحظ مهات أو ضبي، وضع الآسي بصدري كفه قال ما لي حيلة في ذا الهوي. الهوى صغر الهوى يعني، وهذا لم يفعله إلا ابن الفارض. آهي وشوقي لضاحي وجهها وضم قلبي لذياك اللمي. اللمى يعني حتى صار التصغير يعني مبالغا فيه. مثلا عندما نأتي إلى القرن الثالث إلى صفي الدين الحلي الذي عرف بصنعته وتكلفه، وهذا عاصر سقوط بغداد، وأنا قرأت له بعض الأراجيز منذ فترة وكتبها باللهجة البغدادية الحالية يعني، فهم كانوا يتكلمون لهجة قريبة جدا من هذه اللهجة التي تتكلم الآن في العراق. هذا عند سقوط بغداد عام 600 للهجرة 650 للهجرة. دوينك يا أهيل الجود مني نظيما في وصيفك كالعقيد. هذا من شعر صفي الدين الحلي. أحيسر من قصيدا من قبيلي وأسبق من نظيم من بعيدي، أريشق من غزيلهم مديحي وأحلى من غزيلهم جديدي. فهذا التصغير شاع جدا في قصائد المديح النبوي، وكما نسمعه الآن هو يصغرون الأسماء، يصغرون الألقاب، يصغرون الأماكن، يحقرون النفس. عوذت حبيبي برب الطور، هذه لابن الفارض، من آفة ما يجري من المقدور، ما قلت حبيبي من التحقير بل يعذب اسم الشيء بالتصغير. هذه بعض السمات الفنية، لكن الذي زاد في الشعر المديح النبوي هو البعد الملحمي. الملحمة العرب لم يفهموها بشكل جيد، وحاول كثير من الشعراء العرب أن يكتبوا ملاحم. كان يدرسنا مادة الأدب المقارن أستاذ من بلاد فارس وهو من بندر عباس، ويقول لماذا العرب لا يكتبون الملاحم وهم يعيشون في خيام وفي ليالي الشتاء الطويلة وما عندهم شيء يفعلونه سوى الكلام. لكن العرب لم يكونوا يكتبون الملاحم لأسباب كثيرة، لأنهم أهل رواية، وهذه الصفة اختص الله فيها العرب. لو كان العرب يكتبون الملاحم لما نزل عليهم القرآن، لأن الملاحم هي قصص بطولية يعني تحكي قصة أمم من الأمم، قصة أبطالها، وتختلط فيها الحقيقة بالخيال. لا بد أن تختلط الحقيقة بالخيال. إذا لم يكن فيها خيال واسع ولم يكن فيها أشياء لا تصدق فهي تصبح من القصة ولا تصبح من الملاحم. ويجب أن تختلط فيها العقائد الدينية بالأعراف الاجتماعية والعادات الثقافية، وتكون قصصا طويلة. الملاحم قليلة، منها الإلياذة والأوديسة، هذه أشهرها، لكن نحن هنا نتحدث عن الملاحم التي كتبت في العالم الإسلامي، وأشهرها يعني ملحمة الشاهنامة للفردوسي. الشاهنامة الفردوسي كتبها، وهذه قصة ثانية تثبت أن البلاد العجم لا يدفعون على المدائح. كتب له 80,000 بيت لسلطان الغزنوي. هذه الملحمة كتبت تاريخ بلاد فارس كله شعرا، وما أعطاه الغزنوي شيئا، وكان وعده ظل يكتبها 30 عاما وما أعطاه شيئا، وغضب الفردوسي واعتزل. الشاهنامة أسست لكثير من القصص، كلها قصص يعني خرافية، وتختلط فيها الشخصيات الدينية الإسلامية بالشخصيات الفارسية. نرى شخصية رستم فرخزاد، هذه الشخصية التي يعني هي تعني عندهم الإمام الحسين. شخصية سياوش يقصدون بها الإمام علي بن أبي طالب، ونجد كثيرا من الأشياء المشتركة في هذه الملاحم. الذين كتبوا في الشعر المديح النبوي حاولوا
أن يقلدوا هذه الملاحم، ودخل إلى الشعر إلى المديح النبوي بعض الملاحم التي تحكي بعض المعجزات عن النبي صلى الله عليه وسلم غير الثابتة، التي حاول المشارقة عندهم أسلوب في المبالغة وتعظيم الأشياء وتضخيمها وشرحها وإضفاء حالة حولها حتى تخرج عن الرواية، بينما العرب يتحققون من الرواية ويلاحقونها ويضبطونها تماما، لا يهمهم هل هذه الإضافة تفيد المعنى وتحسنه وتجعله أكثر إبهارا أم لا، يتحققون هل هي حقيقية، هل حصلت أم لم تحصل. فتجد كثيرا من الكتب عند العرب ما شاع ولم يثبت في السيرة النبوية. صحيح السيرة النبوية الآن الدكتور ضياء العمري ربما يكتب كتابا في هذا ولم يطبعه بعد. لكن البعد الملحمي، هذه القصص، الشعراء العرب حينما مدحوا النبي صلى الله عليه وسلم اكتفوا بالإشارة إلى مواقف حصلت، بذكر أسماء، يذكرون أسماء من الشهداء الذين سقطوا في أحد، يذكرون حمزة، والرمز معروف عند العرب. عندما تتكلم لإنسان عربي عن سورة الحجرات مثلا تقول جاء وفد تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، العرب تعرف تميما فلا داعي أن تشرح من هم تميم. هذه الفكرة تذكرها إشارة في جزء بيت، بينما تجدها عند الشعراء المشارقة قصة طويلة، لأنه ربما يستهلك 50 بيتا وهو يشرح من هي تميم. وهذا يحصل، يعني هناك مثلا لو قرأنا لمولانا جلال الدين الرومي في المثنوي يعني تجد قصة في ديوان في أحد الدواوين، أو حتى عند ابن الجوزي مثلا أشهر القصة هذه قصة التاجر المروزي الذي قال للتاجر البغدادي لو خرجت من جلدك ما عرفتك، موجودة في 4 أسطر في حكاية البخلاء لابن الجوزي، وهي في 650 بيتا عند مولانا جلال الدين الرومي، واسمها قصة مدني وقروي، وهي يعني قصة جميلة وطريفة في الأدب المقارن، يطولونها لأنهم يشرحون الأشياء. العرب لا داعي أن تشرح لهم كل هذه التفاصيل. فالشعر المديح النبوي عند الأعاجم أصبح شعرا تعليميا ينظمونه نظما بصبغة روحانية، وهو لأن الشرق روح محضة والغرب مادة محضة، أما العرب فكانوا روحا ومادة، لم يهملوا هذا على حساب هذا. فالروحانيات تضفي كثيرا من الإضافات على شعر المديح النبوي والسرد القصصي كما ذكرنا. الغزل يعني ابن الفارض حينما تقرأ له أو شعراء المشارقة حينما يكتبون في المديح النبوي كما قرأنا منذ قليل قصيدة لابن الفارض هي في الغزل ليست في المديح لكنها في المديح النبوي، لأنهم أنزلوا الشخصيات الموجودة في ملاحمهم وفي قصصهم أنزلوها منازل الإشارات، كما رأينا منذ قليل في الأبيات التي قرأناها لإقبال فاران، هذه أخذها من التوراة. فاران هي أرض مكة، القديس، وهذه البشارة التي وردت في التوراة بشارة النبي صلى الله عليه وسلم، القديس الله جاء من تيمان والقدوس جاء من جبل فاران، نظر فرجف الأمم وأزال الجبال الدهرية، هذه نص البشارة في التوراة. صار الغزل عندهم المديح النبوي عندما يتكلم في مديح النبي صلى الله عليه وسلم، وتشعر كأنه يتكلم في مديح أي شخص آخر أو أي أنثى. عندما نقرأ لشوقي يا لائمي في هواه والهوى قدر، هذه للبوصيري، يا لائمي في هواه، هذه لشوقنا، يا لائمي في الهوى العذري معذرة لو شفق الشوق لم تعدل ولم تلم، هذه للبوصيري. شوقي أخذ البيت نفسه وكأنه يصحح للبوصيري، يقول له يا لائمي في الهوى العذري، الهوى العذري لا يناسب مقام النبي صلى الله عليه وسلم، هذا يناسب حب رجل لامرأة. البوصيري يعني تكلم في هذا الموضوع، أنزل الغزل الذي يكون بين الرجل والمرأة على مديح النبي صلى الله عليه وسلم، فعدلها شوقي وقال يا لائمي في هواه والهوى قدر. وعبارة هوى قدر هذه لازمة في شعر شوقي، وردت في كثير من قصائده. يا لائمي في هواه والهوى قدر لو شفك الشوق من لو شفك الشوق لم تعذب ولم تلم. فكلمة غزل عند المشارقة لا تعني شعر الحب، يعني في الإنجليزي يسمونه love poetry، هو لا تعني هذا المعنى. الغزل عندهم هو الشعر الممتلئ بكثير من الفلسفة، الممتلئ بكثير من الحكمة، الممتلئ بكثير من الروحانيات، والذي يشبه شعر جلال الدين الرومي.
80% من الأشعار المنسوبة إلى مولانا رومي كما يقولون هي أشعار منحولة، لأن كل تلاميذه كانوا يقولون شعر الحكمة ويعرفون أنها لن تجد لها سمعا ما لم تنسب إلى مولانا رومي. لكن نعم. وحدة القصيدة كانت موجودة في هذا المعنى الذي ذكرناه عند كعب بن زهير. قصيدة كعب بن زهير تنقلت بين عدة مواضيع لكن هدفها كان واحدا، هدفها أن يشعر النبي صلى الله عليه وسلم أنه ابتعد كثيرا عن من يحبهم، ركب ناقة قوية نقلته إلى مسافة بعيدة جدا هربا من سيوف المسلمين، ثم بدأ بالتوسل والاعتذار. فهذه القصائد أيضا قصائد المديح النبوي تأثرت الأعجمية عند المشارقة، تأثرت تأثرا كبيرا في هذا. لماذا نركز ونحاول؟ أنا لا أحاول أن أقول أن شعر المديح النبوي هو شعر فارسي محض، لكنهم أبدعوا كثيرا في هذا الميدان مما لم يصل له العرب. يعني نادرا ما تجد من العرب من أفرد ديوانا للمديح النبوي، وكما فعل ذلك مؤخرا الشاعر إبراهيم الأسود، وهذا شاعر محب جدا وندعو له بالشفاء العاجل، وقد كتبت بحثا عنه، ديوان الواله في حب النبي وآله. لكن إقبال كثير من دواوينه هي يعني موقوفة على حب النبي صلى الله عليه وسلم، حتى لقب إقبال بشاعر الرسالة. جناح جبريل، ضرب كريم، هذه الفارسية. وكثير حتى رسالة الخلود التي كتبها جاويد نعمة التي كتبها إلى ابنه، هو فيها عروج للسماء على طريقة دانتي والمتكلمين، لكنها في النهاية كانت مملوءة بكثير من الحب والود للنبي صلى الله عليه وسلم. كان إقبال ما ذكر أمامه اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بكى، وهو كان رجلا عصريا، يعني لم يكن من الذين تخرجوا في المدارس الدينية، كان رجلا محاميا درس في بريطانيا وعاش في إسبانيا وتنقل في ممالك العالم، لكنه وعى هذا الحب حتى ترك أكثر من 10 دواوين في هذا المنوع. رمضان حجاب، تحفة الحجاب، هذا ديوان رائع في الفارسية. الشعر الفارسي شعر مليء بالروحانية، لو ترجم لا يكون له ذلك الصدى، لكن الدكتور عبد الوهاب عزام والصاوي الشعلان أبدعوا كثيرا في نقل هذه المعاني، حتى في كثير من القصائد جاءت أجمل من النص الأصلي الذي كتبه إقبال. ومن ضروب التغيير التي نراها في شعر المديح النبوي دون سواه من البدائع من الأشعار وكثرة استعمالها الضمير، نجد أن كثيرا من المدائح مقفاة بهاء الضمير الغائب أو هاء الضمير المتكلم. هذه نابعة من ماذا؟ اللغة العربية لغة تستر الضمير إما وجوبا أو جوازا، فأنت وأنا ولي هذا تحذفه، لكن هذا يكثر كثيرا في شعر المتصوفة وفي شعر المديح النبوي تأسيا في المشرق، لأنهم يكثرون من الضمائر. التعظيم عندهم أن تكثر من الضمير، أن تعيده بعدة صيغ في الجملة الواحدة، حتى أن الله سبحانه وتعالى يعبرون عنه بضمير الغائب، يا هو، لا يقولون يا الله مثلا، ونجده كثير. وهذا شائع جدا في قصائد في شعر الحلاج وشعر ابن الفارض، يا سر سري تدق حتى تخفى على وهم كل حي، وظاهرا باطلا تجلى، وظاهرا باطلا تجلى في كل شيء لكل شيء، يا جملة الكل لست غيري، فمع اعتذاري إذا إلي. هذه كانت قافلة ساكنة، فمع اعتذاري إذا إلي، تداخل الضمائر. هذا أيضا كان من صفات شعر المديح النبوي، وأنا أردت أن أتكلم أكثر من ذلك، لكن لا أريد أن أطيل عليكم، لا أريد أن أرى هذه على وجوهكم، لكن أريد أن أجمل القول أن المتصوفة في القرن السادس الهجري حينما كتبوا في المديح النبوي، وخاصة حينما نتحدث عن مولانا جلال الدين الرومي بالذات وتلميذه الأشهر الذي ختم المديح النبوي وأجمله حتى صار من زفيره، وعلامة إقبال نقل كثيرا من معاني جلال الدين الرومي في أشعاره ومعاني أحمد شوقي. تقريبا قصيدة الهمزية النبوية، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفر الزمان تبسم وثناء، هذه كلها تقريبا وجدتها مفرقة في أشعار إقبال، تجدها في المعاني الفارسية.
مولانا جلال الدين الرومي وكأنه كان يكتب نصوصا من الشعر الرمزي المعاصر، يعني كأنه سبق زمانه ب800 عام. فمن فنون المديح النبوي التي كتبها التعليق، هذه أساليب بلاغية، التعليق والالتقاط والتورية والتثليم والإيغال والإبهام، ومعظمها مصطلحات لا أعرف معناها لكنها كتبها الرومي، والاعتراض والتضمين والإغراق والتفريغ والتسهيل والإبداع. فنجد أنهم استخدموا كل هذه المعاني للوصول إلى روحانية عالية للحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، ليس بقصد المدح ولا بقصد التكسب ولا بقصد الغزل، وإنما تعبيرا عن حب هذا النبي العظيم. وتعلم منهم العرب هذه الأساليب وترجموها، ودخلت كثيرا في شعرهم وتجلت بصورتها البهية في بردة البوصيري ونهج البردة لأحمد شوقي. وأتمنى أن لا أكون أطلت عليكم ولا أملل، وجزاكم الله عنا كل خير.